السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة هنتكلم عن مشكلة كبيرة وخطيرة عرضة ليها أولادنا وبناتنا في البيت كل يوم. مفيش بيت إلا وفيه لعبة صغيرة وفيها بطارية. ممكن البطارية تكون بطارية قلم أو تكون بطارية ساعة اللي هي دائرية الشكل. فالنهاردة هنتكلم على مشاكل أو أثر بلع الطفل للبطارية الساعة والمشاكل اللي ممكن تحصل وتنتج عنها. تابعونا. أهلا بيكم مرة تانية. بدأ استخدام بطارية الساعة أو البطارية دائرية الشكل أو البطارية المصنوعة من الليثيوم من تقريبا 30 سنة، لكن ما كانش بتحتوي على عنصر الليثيوم، كان فيها مغنيسيوم وكان فيها زئبق، وكان تأثيرها الناتج لما الطفل بيبلعها قليل يكاد يكون منعدم، والحالات الوفاة اللي سجلت بيها كانت حالات نادرة جدا جدا. لكن مع تغيير عنصر المغنيسيوم والزئبق بعنصر الليثيوم واللي هو معروف انه موصل جيد للتيار الكهربي، سجلت حالات كتيرة جدا لمشاكل نتيجة بلع لبطارية الساعة او البطارية الليثيوم. المشاكل دي نتيجة ايه؟ في الحقيقة ان المشكلة كانت في الاساس بسبب عنصر الليثيوم نفسه، انه موصل جيد جدا للتيار الكهربائي، وبمجرد ما بيلامس سطح رطب زي المريء او المعدة لما الطفل بيبلعه بيولد تيار كهربائي بينتج عنه تكسير لجزيئات الماء، فيطلع مادة كاوية حارقة بتسبب احتراق في المكان اللي هي موجودة فيه، وممكن تخرق أو تعمل ثقب في جدار المريء، وكمان تدخل لتجويف الصدري وبتهدد حياة الطفل في الحالة دي لو ما اتشالتش أو تم إزالتها بالمنظار خلال فترة كافية اللي احنا هنعرفها إن شاء الله لما نوصل لمرحلة العلاج. مش بس تغييرها لعنصر الليثيوم هو اللي بيأثر عليها وسبب زيادتها، كمان زيادة حجمها، لأن مع زيادة حجمها خصوصا لو حجمها أكتر من 20 ملي بقت في مشكلة إن هي ممكن تتعلق في جدار المريء وما تنزلش أصلا للمعدة، ويزيد معاها فرصة حدوث اختراق لجدار المريء، وكمان إن هي تدخل في التجويف الصدري. عشان كده لو مجرد وجودها في المريء هو حالة طوارئ طبية، لازم تدخل فوري وإزالتها بالمنظار، وهنعرف ده زي ما قلنا في مرحلة العلاج. طيب في عوامل تانية بتسبب ان لو طفل بلع البطارية يبقى عنده احتمالية المشاكل اكتر من طفل تاني. ايوه، اول عامل معانا قلناه وهو حجمها صغير ولا حجمها كبير. الحجم الكبير الاكتر من 20 ملي، يعني قطرها اكبر من 20 ملي، يبقى في مشكلة متوقعة اكتر لو هي حجمها اقل من 20 ملي، وزي ما احنا شايفين في الصور دي الكبيرة ودي الصغيرة. طيب تاني حاجة، لو الطفل أصغر من 5 سنين احتمالية حدوث مشاكل أكبر تبقى أكثر بكثير من لو الطفل أكبر من 5 سنين، مع وجود ويظل وجود احتمال حدوث المشكلة الكبيرة وهي النزف أو اختراق لجدار المريء أو المعدة في الأطفال الأكبر أيضا. طيب تالت حاجة معانا وهي عمر البطارية. البطارية الجديدة ضررها أكثر 3 أضعاف البطارية القديمة أو المستنفذة، لكن تظل البطارية المستنفذة محتفظة بتأثيرها، وجود تيار شحنة كهربائية فيها كافية إنها تحدث ضرر لمدة 10 سنين. عشان كده الأفضل إن احنا نتخلص منها بمجرد نزعها من الجهاز اللي هي موجودة فيه. ده كان بالنسبة للقواعد العامة وتاريخ المشكلة ونشأة البطاريات. هنشوف فيديو دلوقتي هنتعلم فيه او نشوف فيه تجربة عملية ازاي ايه اللي حصل لما حطينا بطارية ليثيوم على نسيج رطب. الفيديو زي ما احنا شايفين انا اللي عامله عبارة عن بطارية ليثيوم دائرية حطيتها على نسيج رطب، وفي الحالة دي استخدمنا نسيج قطعة من دجاج وضعناها عليه لمدة نص ساعة، وكانت النتيجة زي ما انتم شايفين حروق بدأت تزيد بالتدريج معانا. ده بالنسبة للتجربة اللي احنا عملناها. بعد كده هنشوف الصور دي هي للمريء بعد ما دخل الطبيب المعالج بالمنظار وجد الحروق اللي انتوا شايفينها.
الحروق الخطيرة اللي انتوا شايفينها وظاهرة قدامكم على الشاشة. وزي ما احنا شايفين الاسود اللي باين ده هو اماكن الحرق نتيجة التقاء البطارية مع المريء. بعد ما شفنا الصور وعرفنا ايه اللي ممكن يحصل نتيجة بلع البطارية، هنتعلم سوا ايه ازاي نحمي عيالنا منها وكمان ازاي نعالجها. اول حاجة في الوقاية صراحة ان نتيجة ضغوط من المنظمات المسؤولة او اللي هي مهتمة بحماية الاطفال، الشركات المصنعة بدأت تهتم وتحافظ على المكان اللي بيبقى فيه البطارية محكم الاغلاق. فلو قلبتي العلبة بتاعت لعبة الطفل او لعبة الطفل نفسها عفوا، هتلاقي ان المكان كان الاول بيكون مقفول بس بمجرد ضغطة، يعني معلق على سنة زي ما بنقول، لكن بعد كده بقى يبقى موجود فيه مسمار، والمسمار اللي هو المسمار الحلزوني اللي هو صعب الفك، لازم بنفك عشان الطفل يعرف نشيله او يعرف ايه ينزعه، وغالبا الطفل مش هيعمل كده، وبالتالي ده بيمثل حماية كبيرة ليه. وانت دورك كأهل لما تشتري علبة تقلبها وتشوف مكان البطارية محكم الإغلاق ولا لأ، ولو في مشكلة في مكان غلق البطارية ما تجيبهاش حماية لطفلك. ده نمرة واحد. نمرة اتنين، بعض الشركات بدأت هي كمان تهتم وتضيف مادة لاذعة، يعني طعمها مش محبب للأطفال، على البطارية من الخارج، لأن الطفل بيحب يتذوقها قبل ما يبلعها لو هو هيبلعها، وبالتالي ممكن نسبة كبيرة من الأطفال تلفظها وما تاخدهاش أصلا لما تحطها تقرب من بقها. ده بالنسبة للجزء الخاص بالشركات. الجزء الخاص بينا احنا لو هنخزنها في البيت، يعني هنشيل واحدة احتياطي نتيجة عشان اللي احنا بنستخدمها لأي سبب من الأسباب في أي جهاز من الأجهزة، يفضل وينصح بشدة إن انتوا تشيلوها في أماكن بعيدة عن الأطفال. والنصيحة الأفضل إن انتوا ما تحتفظوش بالاحتياطي في البيت، اشتروه مباشرة من المحل على الاستخدام، ونتخلص من الموجودة القديمة مباشرة بمجرد نزعها من الجهاز نرميها، عشان خاطر ما يكونش فيه أي احتمالية إن الطفل يلاقيها ويلعب بيها عن غير قصد. ده بالنسبة للبطارية نفسها. طيب بالنسبة لينا إحنا كأهل نعمل إيه إذا فعلا الطفل حصل وبلعها؟ إذا حصل الطفل وبلعها فمكان العلاج هو المستشفى، عشان خاطر الطفل هيتقرر إذا كان هيحتاج يشيلها بمنظار بصورة عاجلة أم هينتظر وبرضه هيشيلها بمنظار بعد ساعة أو أكتر من عدد من الساعات هيحدده الطبيب. طيب إيه الخطورة؟ الخطورة تزيد إذا مر على بلع الطفل للبطارية أكتر من ساعتين، هيبقى عندنا مشكلة في الحالة دي، وبالتالي لازم نتوجه فورا للمستشفى. خلال توجهنا للمستشفى ايه اللي ممكن نعمله؟ هنحاول ان احنا نعادل القلوية الناتجة عن المادة نتيجة الليثيوم زي ما قلنا لما لمس جدار المريء. هنعمل ايه؟ عندنا حاجتين. في دواء يحتوي على مادة الساكرالفيت زي الجاستروفيت مثلا، وكمان عندنا العسل النحل، والعسل النحل هو اللي متاح في البيوت، فيفضل دايما نحتفظ بيه لان احنا بنحتاجه في حاجات كتير. هناخد من عسل النحل مقدار ملعقتين بعد ما نحله في ميه ونقلبه كويس، هناخد مقدار ملعقتين شاي، وهندي الطفل نشربه تقريبا كل 10 دقايق. اديله معلقتين معاكوا لغايه 6 مرات، 6 مرات في معلقتين يعني 12 معلقه، ما بين كل معلقتين 10 دقايق. وفي خلال الفتره دي احنا بنكون بنجهز للمنظار. طب احنا ليه بنقول كده؟ هي اللي بيقوم به العسل انه بيعمل حاجتين. الحاجة الاولى انه بيغطي على البطارية فبيقلل اثرها المباشر، كمان حامضي بنسبة ضعيفة فكمان بيعادل التأثير الناتج عن المادة اللي هي نتجت نتيجة التقاء البطارية مع المريء. طيب امتى الحالات اللي ننصح فيها؟ لو انت المستشفى بعيدة عنك، لو انت وصلت مستشفى ما فيهاش دكتور اطفال مناظير، او كان وصلت وكان الدكتور مشغول مع حالة تانية، او دكتور التخدير مشغول في حالة طوارئ مثلا، دي كلها احتمالات. في الحالة دي ننصح بان احنا ندي العسل او ندي الدواء اللي هو الجاستروفيت او الساكرالفيت، نديه بالجرعة اللي الدكتور هيقولها لك في الحالة دي. طيب الدواء ده يغني او بديل للمنظار؟ لا، الدواء ده بس اذا اتأخر المنظار بنديه، لانه بيساعد انه يدينا وقت شوية عبال ما يبدأ يحصل اثر جانبي حارق نتيجة المادة اللي نتجت من البلع البطارية، لكنه مش بيمنعها، وبالتالي هو مش بديل. فاذا كان المنظار موجود ما اقولش هاخر المنظار لغايه ما اديله عسل واشوف هيحصل ايه، لا، ابدا المنظار وانفذ واعمل المنظار. لما هتوصلوا المستشفى الدكتور غالبا هيطلب اشعه للطفل
من الامام ومن الجانب عشان يشوف الجسم الغريب اللي الطفل بلعه. حسب مكان الجسم هيحدد قراره، لو كان في المريء او كان في المعده ومعاه اعراض يبقى على طول هيكون علاجه طوارئ منظار في اقرب وقت ممكن، في اقرب وقت ممكن، في اقرب وقت ممكن. لكن اذا كان الجسم نزل في المعده ومعهوش اعراض، ممكن في بعض الحالات الطبيب بيقرر ان هو يأجل العمليه او المنظار لاسباب يحددها الطبيب المعالج فقط. احنا كاهل ملناش دخل بيها ولا نأثر على الطبيب، عشان خاطر نخلي المناخ اللي بيشتغل فيه الطبيب كويس ومناسب ليه وملائم لعلاج اولادكم في احسن حال. بعد ان شاء الله ما ينشال الجسم ممكن ينحجز الطفل في المستشفى وبنسيبه كام يوم ممكن من غير اكل، وبعد شويه بيبدا يدخل له سوائل بالتدريج طالما ان مفيش اي التصاقات شديده او في اختراقات في جدار المريء او جدار المعده، وبيتحسن الطفل ويطلع اذا كان الاثر بسيط. لكن اذا كان الاثر شديد بيبقى ساعتها الطبيب بيحدد اذا كان هيحتاج يدخل بمناظير تانية او هيحتاج عمليات تانية، كل ضروره تقدر بقدرها. كده نكون اتكلمنا عن موضوع خطير ممكن كل اطفالنا عرضه ليه لو اهملنا او ما اخدناش بالنا. ربنا يحفظ الجميع. شكرا جزيلا والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.